عسلامة عسلامة. اليوم باش نعمل تشيش بالقرنيط. شنو نستحق للتشيش بالقرنيط؟ نستحق تو دابور القرنيطة. خذيت قرنيطة باهية كبيرة كما تشوفوها. هذه مش باش نعملها كلها في التشيش، جوست باش ناخذ زوز سوابع بركة نعملهم في التشيش، والباقي باش نعمل بهم 3 مونات ان شاء الله. باش نعمل كمونية سالاد دو بولب، سلطة قرنيط. كان فضل لي شويه باش نعمل شاهيه كسكسي بالقرنيط، نعمل شويه كسكسي بالقرنيط. دونك باش نقصلها توا زوز صوابع. كان عندكم المقص هذا، ما كانش بسكينه. نظفتها وغسلتها بالكدا. كمان هكا صباع، كمل نقص صباع اخر. هذوما هما زوز صوابع باش نعمل بهم التشيشه، تشيشه ولا شوربه شعير ولا كما تحبوا تقولوا لها. دونك هذوما زوز صوابع. انا حضرت الماء هكا كسرونه ماء يغلي، مش نصمتهم، يلزم يتصمتوا. راهو الصوابع هذوما القرنيط يلزموا يتصمت، سينو ما يطيبش. باش نحطها 10 دقائق هكاكا تتصمت. عندي مغرفه ملح، وعندي شويه غندال نتاع قارص نحطها تتصمت فيها 10 دقائق هكاكا. مش برشا الماء، راهو تنجموا حتى تحطوها بلاش ماء، ما يلزمكم تحركوها شويه وتغطيوها. دونك باش نغطيها باش نولي توا نوريكم اللوازم نتاع التشيشه نتاعنا. توا نشوفوا مع بعضنا اللوازم مادام القرنيط نتاعنا تصمت. عندي الكيله نتاعي الزيت، انا نطيب زيت زيتونه، كيله زيت زيتونه. عندي كعبه طماطم فرشكه خضرة، هذه طماطم الحيه باش نقشرها ونقطعها طريفات صغار. عندي زاده بصله متوسطه باش نقطعها زاده طريفات صغار. عندي عرشتين كلافز كما تشوفوا. الكلافز هذيا مش باش نقطعها، باش نرميها هكاكا ومن بعد باش نحيها في الاخر، خاطر تشيش بالقرنيط ما يحبش الكلافز المقطعه. دونك عندي تشيش زاده. انتوما والعائله نتاعكم كان تحبوا تكيلوا بشطر الكاس، سينو تعملوا 4 هكاكا مغارف نتاع ماكله انتوما والعائله. عندي زاده مغرفه طماط كونسونطري، طماطم الحكه، طماطم معجونه. اقل من مغرفه صغيره ملح، خاطر القرنيط راهو مالح، وزيد حطيت فيه انا شويه ملح توا كي نصمت فيه. اقل من مغرفه ملح صغيره. شطر مغرفه فلفل اكحل، مغرفه صغيره تابل وكرويه، 5 ولا 6 سنون ثوم باهي. يحب الثوم راهو تشيش بالقرنيط. عندي مغرفه فلفل زينه ومغرفه هريسه. فلفل زينه هذا حار خاطر راهو تشيش بالقرنيط يجي موزوز شويه. في الاخر بالكل عندي مغرفه صغيره نعناع شايح، وعندي زوز قرون فلفل بالرعبيد. هذوما هما اللوازم. توا باش نقطع البصل والطماطم ونرجع لكم نركبوا الطنجره. قصيت البصل نتاعي هوا، قصيته جويد كيف كيف. الطماطم الفرشكه، كعبه الطماطم الفرشكه قصيتها. وتوا الشوابي نتاع القرنيط نتاعي عنده 15 دقيقه يتصمت باش نخرجه كهو يزيه. كما تشوفوا الماء نتاعو ولا احمر، هذاك ما نعاودوش نستعملوه، راهو يغمق لنا الشوربه نتاعنا تشيش. دونك هاني خرجتهم كما تشوفوا. نحي الطنجره هذه، نحط طنجرتي توا باش نطيب فيها تسخن. القرنيطه مازالت سخونه، نحي لها كالجلده الكحله هذيك اللي نجم نحي مش معناها باش نحيها الكل. كما تشوفوا 10 دقائق ولا كان خشينا برشا 15 دقيقه، 10 دقائق يزي. خليوها تصمت معناها. توا باش نقصها هذيك طريفات صغار.
قص بالسكينة ولا بالمقص كيما تحبوا. زوز سوابع يزيكم معناها انتوما والعائلة الحق، 4 من الناس، زوز سوابع يزي. هذه هي القرنيطة اللي باش نستعملو توا في الشوربة نتاعي. دونك توا سخنت راهي طنجرة باش نحط الزيت. بسم الله. نحط توا البصل، خليه يذبل شوية. باش نحط توا القرنيطة نتاعي بعد ما ذبل البصل كما تشوفوا. وتوا باش نفوح كما قلت لكم اقل من مغرفة صغيرة راهو ملح، خاطر ديجا حطينا الملح في القرنيط، والقرنيط هو بيدو مالح. شطر مغرفة فلفل اكحل، مغرفة صغيرة فلفل زينة، هذاك فلفل زينة موزوز خلط بالقدا. نسيت ما قلت لكمش قبيله على الكركم، شطر مغرفة كركم. شللت التشيشة باش نحطها تتقلى معاهم. انا نقلي التشيشة باش من بعد ما تتحلش كيما هكا. عندي كالعادة حذايا الماء هذاك يسخن باش نسقي بيه. قلي شوية. الثوم هرسته هاكا باش نحط الثوم نتاعي. قلت لكم 6 هكاكا سنون ثوم باهيين يجيو مغرفة صغيرة. كان عندكم الثوم ترحيوه بالمسبق. خلي شوية شوية نحركو خاطر تشد راهي التشيشة، ردوا بالكم. نحط توا طماطم الفرشكة، خليها تتقلى معاهم تسيب ماها. دقيقتين هكاكا خليها تتقلى دقيقتين. راهي ما يلزمهاش عالية، متوسطة ولا ضعيفة شوية. توا عندي مغرفة الطماطم معجونة، عندي مغرفة الهريسة، خليها شوية. خليته شوية وتحلت. دونك باش نجيبك العرشتين كلافز اللي قلت لكم عليهم قبيله باش نحطهم كيما هما. دونك تو نجمو نزيدو شوية ماء، شوية بشوية الماء. هي تزيد تتحل وانا نزيدها شوية ماء نتاع نص لتر ماء من الاول هكا.
نشوفوها تبقبق، خليها دقيقة هكاكا ونزيد الماء. توا بعد ما زدت الماء هذاك اللي قليت فيه نجم توا نحط التابل والكروية متاعي، غرفة صغيرة نحرك بالكدا نزيد نمرق بشوية ماء. تو نخليها في الماء هذايا ابخي ربع ساعة ومن بعد نكمل نمرقها الكل. تو نغطي الشيشة متاعي نخليها هكاك ربع ساعة. قلت لكمش كي تخليوها ما تنساوش التحريك، كل مرة اعملوا دورة وحركوا. ردوا بالكم في المرحلة هذه النار راهو ما تحطوهاش قوية وديما حركوا خاطر راهي تشد الشيشة. دونك توا باش نمرقها، بسم الله، نمرقها بليتر ونص ماء. هذه الكسرونة تهز ليترة، باش نزيدها توا نص ليترة اخرى كيكة ونخليها في عقلها تفقدها بعد نص ساعة. نحرك بيان سور، معناها نمرقها. المرة الأولى حطيت نص لتر ماء قليت فيها ومن بعد حطيت لتر ونص ماء. طيب رجعت بعد نص ساعة تفقد الشيشة متاعي الكونسيستانس متاعها. الشيش راهو يحب التطيب، نزلت شوية نزيدوها هكاكا 4 دراج اخرين. نشح الماء باش نزيدها شوية ماء، ديما الماء سخون مش برشا، ونخليها ربع ساعة حتى ل4 دراج تكون بحول الله طابت. خليتها 20 دقيقة اخرين. توا باش نخرج الكلافز هذيا كهو خرجت. توا مازال لي كان هاكا كيما تشوفوا القرنيط طريفات صغار خاطر يتهز في المغرفة يلزم طريفات صغار. دونك طابت هي توا مازال لي قرنين الفلفل بالرعبيد ياخذوا جوست غلوة صغيرة ورشة النعناع الشايح، مغرفة صغيرة نعناع شايح. زيد نحط حطو ونطفي عليها. وتوا باش نسربي. فما اللي في عوض النعناع يحب يحط الخل كيما تحبوا تحطوا النعناع ولا تحبوا تحطوا الخل. انا نحب النعناع. دونك باش نطلع صحن. هي التشيش بالقرنيط يجي جاري راهو. بسم الله. طلع صحين غارق نتاع صوب. هذا هو الصحن متاعنا. هذه هي اكلتنا لليوم، شربتنا لليوم هي تشيش بالقرنيط. شي ما فيها، قاعدة تطيب الكل في الكل راهي ساعة ونص هكاكا. دونك كان عجبتكم الأكلة جربوها، بدلوا شوية، مرة بالعلوش، مرة بالبقري، مرة بالسمك، ومرة زادة بالقرنيط. هكا قرنيطة تعمل لكم 3 مونات حتى ل4 مونات، قرنيطة كبيرة معناها نقصد. كان عجبتكم اليوم الأكلة متاعنا جربوها وفعلوا الجرس. كان أول مرة تشوفوا القناة فعلوا الجرس واشتركوا وحطوا جيم. وإن شاء الله موسم مبارك، وإن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. إلى اللقاء في أكلة أخرى. بسلامة.